أنا أقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول البدع بيننا وبينكم الجنائز. راقبوا أولادكم، تابعوهم، خذوهم للمساجد، خذوهم للدروس والمحاضرات الطيبة، استصحبوهم في مجالسكم ليسمعوا كلام الرجال ويتربوا على أحسن الخصال. التربية لا تحصل عفوا، التربية الطيبة لا تحصل عفوا، لا تحصل إلا بتعب وكد ومشقة، ولكن النتائج حميدة إذا كانت تربية صالحة. اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك.